البطالة، البطالة أكثر حاجة، البطالة، البطالة هذيك الخدمة، معناها الشباب الكل قاعد بطال، هذيك هي المشاكل. يدبروا حاجة تخدم الشباب، تحرك البلاد. إيه، قاعد ثم تحسن، ثم تحسن. يعني أنا واحد من الناس نحس فما حاجة باش تقد. بقينا في البطالة، قاعدة بطالة العباد، موجود البطالة والفقر موجود. بالنسبة لنا ما عندناش مسؤولين، فماش مسؤولين، حتى كل واحد مسؤول على روحه. نحن ديما مسؤولين على ارواح. انت تمشي باش تخدم ولا تدبر، يلزمك تدبر عشك واحد، ما تعملش اللي ثم العباد بعد باش تسال عليك وشنو هي انا احوالك، ميت حي، ما فماش. انا واحد من الناس ما نعرفهمش. كيما حكيت لك، طب لا يا راجل، هذا برا هاك باش تمشي ليه، امشي ليه تصوروا غادي تو تشوف راجل كبير مسكين من الصباح للنهار ونعجل برتي عائلة في جرته وزيد يصيروا تو تشوف. المهم شوي خدمة بارك للشباب وكا، نحن ساي باي باي. اما المهم في المستقبل تاع الذر، كيف ثم واحد معناها ما يخدمش، واحد يسامحه وما يجيش، خلاص. هذا هي لازم يتلفت شوية للبلاد هذه، يحركوها شوية ويرحم والديك.